ردينا ردينا يا الربع ردينا. أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. سمي حيوانا ينطح. الله، الفار. خرب شرفي إذا أبقى بالعراق، خرب شرفي المغرب. فأنا تعبت والله، تعبت راح أموت. نعم الله على الحلاق، اخ لو ما موجود كان هسه شبابنا كلهم قرود. والله عاداني ب5000 اروح للحلاق اطلع ما عارفني، بس اكو ناس 50 على التاتو، 50 على الرموش، 50 على الخدود، 50 على الشفه. كلمات لزق بيها الشعب العراقي. 2018 غير ما احكي. 2019 قوة، يعني مو بالرباطة، حيل قوة. 2020 انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ 2021 نايم نايم. شلون يا ربي عطشان، شو اسوي؟ دخل اشرب مي مدام الحجيه نايمه ما حد ما يدري بيه. لقفتك. لا حجيه وداعتك ما جاي اشرب مي، جاي اتمضمض باعي، جاي اتمضمض وداعتك. شايب عمرك 70 سنة. والله لو ما هلا الممر والله العظيم لا. Yeah, 40 hours. What? What? ما انا بحالف لا بلا عيونك اسهر 10. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك اخوي؟ هلا حبيبي. احنا صنعنا عصير حطيناه ببطل، نريدك تذوقه وتقول لنا هذا يا عصير. شنو هذا؟ عصير؟ مو عصير هذا. شنو اقول لك؟ في ملوحه؟ في ملوحه ايه. مبروك شربت بول. بولي. بول. بولي. اقول لك مهيمن، اليوم ايش عندك بالكوفي تشرب نرجيله؟ اني؟ لا يابا خاف متوهم، انا اصلا لا ادخل نرجيله ولا ادخل كوفي. بالله دي خابر لي صاحبك وافتح مايك خل اتاكد. ها؟ هسه راح اخابره. لا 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 تغلط، عيب. قول مساء الخير، قول مرحبا. اشو بالله اعطيني اياه خلي احكي اياه. الو عيني بلا زحمه، تقدر تقول لي مهيمن ويا ما جاي يمشي هاي الفتره، ويا ما جاي يلتقي؟ يعني انا احكي لك الزمره اللي امشي وياها. الزمره ايه 9 نفرات كلكم تسعتنا نشرب ونكبسل، واللي يمشي انا ما يشرب ما يكبسل ما نلفي. معقولة حياة ماكو؟ ولكم حياة ماكو، ولكم ما تستحون، ولكم شو تريد تسوون؟ جاوبت كلش زين يا يمه قمزي. سامحاني هواي من هذا رمزي. خاشوقه حفر خندق حفر سرداب طول للشارع العام بخاشوقه مو بكرك. No, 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 no. لازم تتعلم إنه الدنيا مثل الحياة والإنسان مثل البشر، إذا يتوفى قبل يموت. فكر بيها. No, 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 no. Tan, tan.